مرحبا من جديد. خلونا يا جماعة ما نركض ورا الوعود البراقة، خلونا ندقق شوي، نرجع شوي لورا ونفهم كيف بلشت الحكاية. كيف كانت الناس عم تحلم ببلد بدها دولة تبني، دولة تزرع، دولة تصنع. بدل ما نوصل لحلمنا صرنا نحكي عن طوابير، عن تقنين، عن أزمات، عن عقوبات. هيك بلشت الحكاية من عند المجرم حافظ أسد. ما عم نعيد الماضي نحن مشان نجلد ذاتنا، بل لحتى نعرف الحكاية شو أساسها، لحتى يتذكر جيل جديد هلأ وما يوقع بنفس الغلطة اللي وقعوا فيها آبائنا. أنا زكي دروبي، صحفي وكاتب سياسي. أنا عضو مكتب سياسي بحزب اليسار الديمقراطي السوري. هاي الحلقة الثالثة والأخيرة اللي عملتها من سلسلة رفع العقوبات عن سوريا. بتمنى تدعموا هاي القناة، لأنه هاي هي القناة اللي عم بحكي فيها صوتكم، اللي عم بحكي فيها صوت الناس المسحوقة المنهكة اللي عم تبحث عن حلول، اللي بدها ترجع لبيوتها تسكن فيها بعد سنوات طويلة من التعتير والنزوح والتشرد بالمخيمات وبلدان اللجوء. بتمنى تشتركوا بهاي القناة وتفعلوا زر الجرس حتى توصلكم كل الفيديوهات الجديدة، وتعملوا إعجاب بالفيديو وتحطوا رأيكم بالتعليقات بكل شفافية. حتى لو ما كنتم موافقين على رأيي، الوطن لنا كلياتنا، الوطن ما بيهمنا غير من خلال التعددية بالآراء، ما بصير نفرض رأي واحد. بتمنى أيضا تشاركوا الفيديو، تبعتوه على أصدقائكم وأحبابكم، تشاركوه على صفحاتكم على الفيسبوك، لحتى يكبر صوتنا ويكون صوت قادر ومؤثر ويقدر فعلا يدافع عن حقوقكم. خلونا نرجع شوي لبدايات بيت الأسد وبدايات حكمهم، ونتذكر كيف كنا بسوريا قبل ما يوصل حافظ أسد للسلطة، وكيف صار البلد، شلون كان البلد وقتها، وبعدين شو عمل فينا حافظ أسد. من وقت طلعت القوات العسكرية الفرنسية المحتلة لبلدنا كان عنا استقلال سياسي، بس نحن كلنا لساتنا محكومين اقتصاديا لفرنسا. ما كنا قادرين نحصل على الاستقلال التام بعيدا عن النهب الفرنسي لاقتصادنا، مثل ما كان عم يصير من فترة قريبة بالمستعمرات الفرنسية بأفريقيا. كانت فرنسا ولا زالت عم تنهب الاقتصاد الفرنسي من خلال تبعية المستعمرات، الاقتصاد تبع مستعمراتها بفرنسا لإلها. فبهذاك الوقت كان عندنا زعيم اقتصادي، زعيم سياسي كبير بسوريا، زعيم وطني اسمه خالد بيك العظم. هذا فطن لهذا الموضوع الاستقلال الاقتصادي، وعمل على فصل الاقتصاد السوري عن الاقتصاد الفرنسي. كان يسموه بهذاك الوقت المليونير الأحمر، كونه كان من عائلة إقطاعية من كبار ملاكين أراضي، بس نفس الوقت كان عم يحمل أفكار وطنية، عم يتبنى العدالة الاجتماعية كأحد توصيفات الفكر الاشتراكي. المرحوم العظم عمل على استقلال اقتصادي حقيقي لسوريا، فصل البنك المركزي السوري عن البنك اللبناني وبدوره عن البنك الفرنسي، وأصبحت العملة السورية مستقلة بحد ذاتها، وبنى مرفأ اللاذقية، وبهيك استغنى عن المصاريف اللي كانت تدفع كجمارك وترانزيت للبنان لحتى يجيبوا البضاعة من مرفأ بيروت. بعصره والعصور اللي تلت عصره، هون كان في عنا بنية تحتية كبيرة عم تنبنى بسوريا. كل هاي البنية التحتية اللي موجودة بسوريا لحد الآن عم نعرفها وشايفينها، لحد الآن هي كانت موجودة، هي بنيت من قبل ما يجي حافظ أسد، بنيت بهداك العهد، من مصانع لسد الفرات، للبنية التحتية بالقطارات، للطرقات، كلها بنيت بجهود الشرفاء الوطنيين السوريين وبدعم من المعسكر الشرقي بهداك الأيام اللي كان الاتحاد السوفيتي والحلفاء اللي معه. وقت اللي وصل حافظ أسد للسلطة أوقف التطور الصناعي والاقتصادي بسوريا. كانت سوريا عم تتقدم وماشي، وكان عندنا مصانع كثير مهمة وعندنا صناعات وبنية تحتية مهمة مثل ما حكينا، لكن حافظ أسد أوقف هذا التطور بعهد المجرم حافظ أسد. ما بنى ولا مشروع استراتيجي ضخم للدولة. كل المشاريع اللي بنيت من عهده كانت استمرار لما كان بلش قبله. مثلا سد الفرات بدأ بإنشائه عام 1968 بمساعدة الاتحاد السوفيتي، واستمرت أعمال البناء لحتى افتتح بعام 1973. العقود اللي وقعت لإنشاء بعض المعامل كانت موقعة من قبل ما يجي حافظ أسد، بعهد حافظ أسد تم تنفيذها، ما هو اللي عملها.
هي ما من إنجازاته لهذا المجرم. هو احتل السلطة بموجب قوة عسكرية بحتة، ما لأنه هو شخص كفؤ ولا لأنه في عنه انتخابات. بتمنى بعد السلطة هاي جديدة اليوم إنه تبني المصانع، تعمل البنية التحتية، ما تبيع مصانعنا، ما تبيع أملاك الدولة. المجرم الأسد الأب أدخلنا لما وصل للحكم بمغامراته السياسية ونتيجة استبداده، أدخلنا بوضع جمود وصار في علينا عقوبات بسبب أعماله. الناس كانت بالبداية قدر يضحك على الناس بالبداية، لأنه الناس كانت تعبانة من عدم الاستقرار اللي كان لفترات طويلة قبله، كل كام سنة بصير انقلاب وهيك، فكانت الناس أخلاق وتعبانة من هذا عدم الاستقرار. إضافة لأنه في ناس، حكيت أنا بفيديو الماضي الجزء الثاني من السلسلة، كنت عم بحكي إنه في تجار دعموا حافظ أسد نكاية بصلاح جديد، لأنه صلاح جديد كان عم يتبنى سياسات إقصائية بالاقتصاد وأمم وشلح الناس أرزاقها وأموالها، لذلك كانوا عم يدعموا حافظ أسد الجكرافي. هلا الناس اليوم طلع الشعار، إذا متذكروا هذاك الشعار، طلبنا من الله المدد فبعث لنا حافظ أسد. تتذكروا هذا الشعار؟ بهذاك الوقت مثل ما حكينا قدر حافظ أسد يضحك على كثير من الناس الطيبين. شعبنا كثير بسيط وطيب وما بده كثير، يعني ما عنده متطلبات تعجيزية. قدر يكسب هاي الناس وخدعهم، ووقف وجهه شوية مشايخ بأسباب طائفية، لكن وقت بلشت الناس تعارض حافظ أسد تقول له ليش عم تعمل هيك، بعد فترة من حكمه كان قدر يستولي على الدولة، كان يقدر يرتب أموره، وكان قادر أنه يقمع كل المعارضين له. استغل الناس اللي كان عم يضحك عليها، قدر يقضم الحريات شوي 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 شوي، وعين المقربين منه بالسلطة، ووقت الناس طلعت ضده قدر يبطش فيها. استغل الصراع اللي عمله مع الإخوان المسلمين مع الطليعة المقاتلة، وبطش بكل المعارضين، وحل النقابات وصنع نقابات على قياسه وعمل مجتمع مدني على قياسه، وهيك قدر يستحكم بالدولة. وبدأت سلسلة المجازر، واللي كان أفظعها مجزرة حماة ومسيرة المشارقة بحلب، وعنا بحمص بالصناعة وإلى آخره. هلا في ناس بتفكر إنه الدولار رح ينزل فورا بعد ما ترتفع العقوبات، الأسعار فورا رح تتراجع، بس الحقيقة أعقد من هيك. الاقتصاد ما بيتحرك بس لأنه العقوبات انشالت، الاقتصاد بيتحرك إذا كان في شفافية، إذا كان في ثقة، إذا كان في عدالة، إذا كان في مؤسسات بتحترم القانون. اليوم في رجال أعمال عم يتحضروا بدهم يفتحوا خطوط استيراد وتصدير، بس هدول مين هن؟ هل هن رجال أعمال حياديين ولا ناس مقربين من السلطة الحالية عندهم ولاء لهي السلطة؟ هل تقوم السلطة بصنع طبقة الاقتصادية مثل ما كان حافظ أسد عم يعمل؟ بدها تدقيق. نحن محتاجين شفافية لنشوف هاي العقود اللي عم تتوقع لمين وكيف وليش عم تنعطى لهون وليش عم تنعطى لهونيك. الدولة هون بتصير للمواطنين كلياتهم، بتصير هي الراعي، بتصير بوابة. أما إذا بدها تصير دولة تاني غير على شبيهة لدولة حافظ أسد، رح تكون بوابة، النوافذين فيها رح ياخذوا بس عمولات مثل ما كان أيام حافظ أسد. الناس عم تسكت بهي المرحلة، عم تطالب بأشياء بسيطة، لكن أهم شيء لازم نطالب فيه هو الشفافية. إذا الناس سكتت عن هاي المرحلة وما قالت نحن بدنا نعرف شو عم يصير، وسكتت على توزيع الاستثمارات حسب الولاء وتلميع أسماء جديدة، بس هاي الأسماء لساتها بعقليات قديمة، يعني نحن عم ننتقل من فساد محاصر لفساد حر طليق، وهذا أخطر بكثير من مرحلة العقوبات. هلا مو كل شيء سوداوي، في فرصة حقيقية. إذا نحن كمجتمع وعينا وطالبنا بتغيير حقيقي، المجتمع المدني ممكن يلعب دور رقابي كثير مهم. الدور الرقابي تبع المجتمع المدني من أهم الأدوار. المثقفين، الصحفيين، وتجار الشرفاء، رجال الدين المستقلين، كل هدول لازم يكونوا جزء من النقاش العام، يحكوا آرائهم، ما يخافوا من حكي رأيهم، يقولوا نحن ليش تم التوقيع العقد مع هاي الشركة ما أعطيته لشركة تاني، ليش عملتوا استثمار هون
وما شفنا إعلان، ما شفنا مناقصة، ما شفنا مزاودة، ما شفنا الأمور هاي. لازم نسأل. المسألة ما اقتصادية بس يا جماعة، ما إنه والله نحن بنقول ارتحنا من العقوبات وخلاص رح نروح باتجاه انفتاح. المسألة سياسية وأخلاقية كمان. اليوم مين رح يستفيد؟ الشعب رح يستفيد ولا فئة صغيرة قريبة من السلطة عم تكتب على ظهرنا عقود وتوقع وعم تاخذ امتيازات وعم تبيعنا حكي كتير؟ ما بدنا نرجع لأيام حافظ أسد، أيام الطوابير، ولا بدنا نعيش نسخة جديدة من الفساد بلون واسم مختلف. لا، نحن بدنا نعيش حياة طبيعية مثل أي مواطن بأي دولة محترمة. بدنا دولة حقيقية ما سلطة. بدنا دولة ما سلطة مثل السلطة الماضية خليتنا 55 سنة. بدنا مشاريع حقيقية، مو عقود غامضة مع الخارج. بدنا رقابة شعبية، محاسبة علنية، عدالة للجميع. إذا فعلا بدنا نعيش تغيير حقيقي لازم نفتح عيوننا ولازم نرفع صوتنا ولازم نطالب بحقنا قبل ما يبيعونا مرة تانية مثل ما باعونا من قبل. لأنه بهذيك الأيام الوطن ما كان لنا، بس الأيام لازم نقول الوطن لنا. الوطن ما له هدية بنقدمه للناس اللي بيمضوا بأسرع من الآخرين. إذا في حد مضى للسلطة أسرع من غيره بينعطى هذا مكافأة وهداك ما بينعطى مكافأة، ما بصير هذا الحكي. اليوم في فرصة يا ناس، وبنفس الوقت في فخ. رفع العقوبات ما بالضرورة هدية ولا بالضرورة مصيبة. كل شيء بيتحدد بشغلة وحدة بس، كيف رح نتصرف نحن؟ هل رح نراقب؟ هل رح نشارك؟ ولا نترك الحبل على الغارب هيك ويلا روحوا اعملوا بس؟ يلي خلى حافظ أسد وبشار يمروا على كتافنا هو سكوت الناس وقلة المحاسبة وتحييد العقل باسم الشعارات، تحرير فلسطين والوحدة العربية وهلا نحن كمان شعار من يحرر يقرر وشعارات. لا، نحن ما بدنا شعارات، بدنا نشغل عقلنا. ما بدنا نكسر حدي ولا بدنا نعيد نرجع لدور الضحية تاني مرة. بدنا دولة إلنا كلياتنا كمواطنين سوريين، بس ما بدنا اياها تكون دولة علينا نحن، بدنا تكون إلنا دولة تزرع فينا الأمل، ما توزع علينا العتمة باسم الاستقرار. يا جماعة الشرعية ما بتجي من باريس ولا من واشنطن ولا من موسكو. الشرعية بتجي منكم انتم، من الناس، من صوت المواطن، من الشارع اللي صبر كل هالسنين ولسه عم يصبر وعم يشتغل وعم يدفع الفواتير وعم يتعب ويلتعن قبل النفس تبعه مشان هذا الوطن، مشان دولته. ما لازم نوقف نطالب، لازم دائما ما لازم نوقف عن المطالبة، لازم دائما نطالب لحتى نشوف هاي الشرعية طالعة مني نحن كلياتنا، من إرادتنا نحن، من حلمنا المشترك بدولة وحدة لنا كلياتنا، دولة حرة عادلة كريمة. سوريا إلنا يا جماعة، سوريا ما لبيت الأسد ولا لبيت الشرع ولا لزكي دروبي ولا لأي حد. سوريا إلنا كلياتنا، بدنا نعيش فيها نحن كلياتنا، بدنا نعيش أحياء، بدنا نعيش فيها بكرامة. شكرا لكم، تابعونا فيديوهات تانية.